السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقاء، إن شاء الله تكونوا بألف خير وصحة والسلامة يا رب. عدت لكم من جديد في هذا الفيديو. إن شاء الله راح نتكلم عن الأشكال وهي تكملة سلسلة أساسيات الرسم اللي بدأناها في قناتي بإذن الله. طبعا أنا راح أعطيكم نبذة عن هذا الموضوع، وإن شاء الله اللي حاب يفهم أكثر عن الأشكال وطريقة استخدامها، أو حتى أني أدربكم عليها أكثر، إن شاء الله في دورات قادمة أنا شغالة عليها. راح نبدأ من الأساس، وراح نبدأ في أساسيات البروكرييت. راح أدرسكم خلينا نقول 1 to 1. راح يكون في هناك مساحة أن أنتم ترسلوا لي رسوماتكم، أعلق عليها، أعدل عليها. راح يكون في هناك مساحة أني أنا أشوفكم أنتم ترسمون وأشوف رسوماتكم وأعلق عليها. يعني بتكون دورة إن شاء الله تفيدكم في المستقبل، فكونوا على ترقب وخليكم معي بإذن الله في الأيام المقبلة حتى أعلن عن الدورة القادمة. نرجع الآن لرسمتنا. مثل ما أنتم شايفين أنا حاطة هنا رسمة جايبتها من الإنترنت، مش عارفة اللي هو الكريدت أو الشخص اللي رسمها، لكن أيا يكن أنا حابة أني أرويكم الرسمة هذه وأقول لكم إيش فائدة الأشكال اللي إحنا راح نتعلمها وراح نتعلم نرسمها في هذا الفيديو. هذه الصورة وهذه الرسمة بالنسبة لي تعتبر أشكال، أقدر أبسطها بشكل بسيط جدا إلى أشكال هندسية تساعدني في الرسم لاحقا. مثلا عندنا هنا دائرة، عندنا هنا اسطوانة، وهنا أيضا دائرة، عندنا هنا مخروط، عندنا هنا اسطوانة، وهنا دائرة، وهكذا. مثل ما انتم شايفين الرسمة اللي عندنا، الرسمة اللي أمامكم كلها تعتبر أشكال هندسية بحتة تساهم في تسهيل وتبسيط الصورة التي أمامكم، إن كانت واقعية أو إن كانت صورة أنتم حابين أنه أنتم ترسمونها، أو خلينا نقول تقلدونها أو تتعلمون منها. طبعا هذه الأشكال الهندسية راح تستخدموها دائما إن كانت تريدوا ترسموا أشكال، إن كنتم تريدوا ترسموا منظور، إن كنتم تريدوا ترسموا حتى بشر وحيوانات. هذه الأشكال الهندسية راح تفيدكم على المدى البعيد. رسمة اليد مثل ما انتم شايفين أكثر الأمور الصعبة اللي إحنا كرسامين بنعاني فيها لما نرسم البشر. مثلا أنت لما تيجي تتعلم طريقة رسم اليد بشكل أشكال، لما تمرن يدك أكثر من مرة بتلاقي أن الموضوع قاعد يسهل عليك. فوائد الأشكال هي تبسيط الشكل المعقد، بحيث أن دماغك يبدأ يحفظ الأشكال، يحفظ الثنايا، يحفظ هذه الأمور، وبعدين يقدر يرسمها بكل احترافية. أنت لما تشوف صورة تمام مثل هذه الصورة اللي راح أرويكم إياها الحين، لا تبدأ على طول أن أنت تشوف الأشكال المعقدة. كونك أن أنت على طول تشوف الأشكال المعقدة وتريد ترسمها كلها، هذا أكبر خطأ أنت ممكن تسويه لعقلك، لأن أنت محتاج أن أنت تدرب على حفظ الأشكال، حفظها مع تمرين يدك في رسمها. مثلا الأسطوانة، لو أني أنا مثلا في دماغي ما أعرف الأسطوانة ويدي مش متمرسة على رسمها، ممكن ما أرسمها بهذا الشكل أو بهذا الشكل النظيف أو الخطوط النظيفة. الدائرة مثلا، تعرفون أن أيضا الدائرة أنت محتاج أن أنت تمرن يدك عشان تقدر ترسم دائرة مثلا جيدة. عندنا الأشكال الهندسية 3: المثلث والدائرة والمربع. لما نحط الدائرة والدائرة هنا، خلينا نقول مربع أو مستطيل، فإحنا بنطلع عندنا أسطوانة. لما نضيف المثلث مع الدائرة بنطلع هنا عندنا مخروط. ولما نضيف مثلا المربع مع المثلث بيبين عندنا كأن احنا عملنا بيت. فهي هذه الشيء اللي احنا راح نسويه في الاشكال او الاشياء اللي احنا راح نمارسها اليوم ان شاء الله، ان احنا نضيف هذه الاشياء كلها مثلا مع بعضها ونطلع اشكال جديدة، نستخدم هذه التفاصيل كلها ونطلع اشكال جديدة. مثلا خلينا نحط الدائرة، المربع اوكي والدائرة،
فشوفوا الشكل اللي احنا طلعناه مثلا، هذا الشيء اللي احنا راح نشتغل عليه اليوم ان شاء الله. احنا دائما بتشوفوا في لما تبحثوا في الانترنت عن الشكل عن الاشكال shapes او fundamental shapes، دائما تلاقوا في شيء مقابل للشيبس اللي هو الفورمز، النموذج. الشيبس هو الشكل اللي انا رسمته لكم الان، هذا هو الشيبس. ولما يقول لكم فورمز هو النموذج الكامل. لما نجي نتكلم عن الدائرة، ما نجي نتكلم عن الدائرة البلين اللي تكون 2D، لا، الفورمز هي الشكل أو اللي هي النموذج اللي يكون في لها عمق، في لها ظل وضوء، يعني في لها تقدروا تنظروا لها على أنها رسمة 3D. احنا كرسامين نشوف للنموذج النهائي اللي هو الشكل اللي يكون فيه له عمق، يكون فيه له ضوء، يكون فيه له هذه الأمور والتفاصيل كلها. لكن هذا يسمى شكل مبسط جدا، وهي هذه من أبسط أنواع الأشكال اللي موجودة عندنا، اللي راح نستخدمها في كل الصور، كل الرسومات اللي أنتم تريدوا ترسمونها راح تبدؤون باستخدام الأشكال الشيبس. إذا أنتم تريدوا شيء معقد أكثر راح تحولون الأشكال إلى نماذج. الشيبس هي أبسط أنواع الرسم. إحنا لما نريد نرسم مثلا رسومات معقدة، ودائما أنتم تشوفوا الرسامين بيرسموا أشكال إنهم يحطوا مثلا أفكارهم. هذه الأفكار هي الشكل، والشكل طبعا خلينا نقول معناه شيء معين في عقل الرسام. لاحقا مع إضافة الديتيلز، مع إضافة التفاصيل، يتحول من شكل إلى نموذج، ويتحول عندنا رسمة كاملة. فمثل ما قلت لكم، أهمية تعلم الأشكال وتحويلها إلى نماذج مهم جدا، خاصة كأنت رسام مبتدئ، تحتاج أن أنت تمرن يدك وعقلك لتحويل هذه الأشكال المبسطة إلى نماذج معقدة. عندنا مثلا هذا المثال، مثل ما انتم شايفين عندنا مستطيل لكن ثلاثي الأبعاد، يعني مكعب. خلينا نقول لما نضيف الظل والضوء ونضيف أيضا تفاصيل بسيطة، هذه كلها انضافت لاحقا. ومصدر عندنا هنا المصدر جاي تقريبا من هنا، يعني من هذا الصوب. فأنتم شايفين جاء وضرب الدائرة، وهنا انعكاس السطح، الضوء على السطح وانعكس على الدائرة، واعطانا لمسة جميلة جدا في الشكل اللي موجود عندنا. كيف راح نسوي هذا الشيء؟ خلونا نحاول نجرب نشتغل على هذا الشكل الذي أمامنا، ونبدأ بسم الله. أولا نرسم مثلا الدائرة. أنا طبعا بخلي الشكل عندي أصغر. طبعا لما تكون انت شغال على انا قاعدة استخدم البرنامج لانه حاليا اريح لي، لكن انتم تقدرون تستخدمون الادوات اللي موجودة عندكم في البيت. عندكم اقلام رصاص تقدرون تستخدمونها، مثل ما انتم شايفين انا قاعدة استخدم traditional pen اللي عنده اللي هو الشمع. تقدر تستخدم الادوات اللي موجودة عندك. مثل ما انتم شايفين احنا كل ما قربنا لنقطة الصفر او نقطة عدم وجود ضوء في المكان، مثل عندنا هنا هذه الزاوية تقريبا اكثر مكان ما يوصل لها الضوء بحكم انه داخل، فشيء طبيعي انه ما في حتى انعكاس لهذه المنطقة، فبتكون تقريبا غامقة. وبعدين نبدأ نخفف قلم ونشكل عندنا الظل بشكل عام. مصدر الضوء جاي من هذا الصوب، فاحنا راح نبدأ نشتغل من الظل من الصوب الثاني. في الوقت الحالي انت راح ترسمها بلين، يعني ما راح يكون في هناك تفاصيل كثيرة. يعني شوف مثل هذه التفاصيل اللي موجودة هنا في الوقت الحالي انت مش محتاج ان انت تتعلمها او ان تحاول ان انت تدقق عليها، لا، حاول ان انت تفهم الشكل، الضوء لما يجي يضرب في الجسم كيف يتكون عندنا شكل. هذه كلها راح تفيدك في الرسم لاحقا. جميل جدا ان انت تتعلم او تفهم الشكل وطبيعته وطبيعة الأشكال لما تكون جنب بعض، أو حتى طبيعة الضوء اللي يكون يضرب في هذا الجسم، وطريقة التعامل مع الضوء ومع الأشكال بشكل عام. الصور الواقعية اللي أنت تشوفونها مثلا في الإنترنت، كيف تقدرون تحللونها وكيف تقدرون ترسمون الصور اللي موجودة على الإنترنت. مثل ما انتم شايفين عندنا الحين هذه الرسمة، أنا بخففها بس عشان تبين عندكم. أنا اللي أشوفها أمامي كلها أشكال. إذا حاب أني أرسم هذه الصورة راح أبدأ بتبسيط الرسمة. طبعا عندنا هنا الفوكل بوينت، الشيء المهم أو
أهم جزء أنا صراحة حابة إني أرسمه، يعني شوفوا كيف بسطت الشكل، تجاهلت التفاصيل والأشجار اللي موجودة. أنتم لما تشوفوا رسم صورة وحابين إن أنتم ترسمونها، على طول ابدوا إن أنتم تبسطون الرسمة. أنا قاعدة أشوف هنا أيضا مثلث، وهنا عندنا شكل، هنا مربع، مكعب الحين صار، لأن عندنا في هناك بعد للخلف، في هنا مثلث. فشوفوا كيف قدرنا نبسط الشكل، وبعدين التفاصيل الأخرى احنا نقدر نضيفها على حسب احتياجنا، أو على حسب الشيء اللي احنا نريده يكون موجود في الرسمة، أو نريد ان احنا نتجاهله. فشفتوا قدرنا ان احنا نبسط الشكل، وناخذ الأشياء فقط اللي احنا نريدها في الصورة. يعني أنا ممكن أبدأ أني أرسم من هذا الشكل فقط. استخدام الأشكال أيضا في رسم الإنسان كثير. تشوفوا بعضهم يبدؤون في رسم الأشكال وبعدين يبدؤون في رسم التفاصيل. نفس الشيء جسم الإنسان نقدر نخليه شكل. مثلا عندنا هنا طبعا نوعا ما شكل الوجه مثلا مربع، نقدر نحط بعدين تفاصيل. مثلا هنا دائرة، في العادة يعني بنسوي احنا كذا دائرة، هنا اسطوانة، ونبدأ بعدين الجسم. طبعا بعدين انتوا تقدرون تضيفون التفاصيل الأخرى اللي موجودة مثلا، لكن بشكل عام احنا نقدر نبسط الشكل ويصير بهذا الشكل. اللي راح نرسمه الحين أو اللي راح أرويكم الحين إن شاء الله، هذا راح يكون إن شاء الله في درس لاحق، بس أنا حبيت أني أرويكم إياه. استخدام الأشكال في الأجسام، طريقة رسمها. أنت لما تريد تبدأ ترسم أشكال جسم الأناتومي، تبدأ من الأشكال وبعدين تحولها لنماذج. هذه كلها بتساعدك حتى في تحديد الظل والضوء. فدائما أنا لما أبدأ أرسم دائما أستخدم الأشكال، لأنها جد تساعد على تبسيط الرسومات. فإن شاء الله يكون الدرس أو الفيديو عجبكم. راح أحط لكم ريفرنس لصور أنا جمعتها ممكن تستخدمونها مثل هذه الصور اللطيفة. أنتم بتلاقون كثير صور بسيطة ولطيفة، أنتم تقدرون تحولونها إلى أشكال وتستخدمونها لاحقا في رسوماتكم. راح أحطها كلها إن شاء الله في الرابط تحت في الشرح. أشوفكم إن شاء الله على خير بإذن الله، ولا تنسوا مثل ما قلت لكم أن في دورة قادمة، أتمنى أنكم تتابعوني بإذن الله، وخليكم إن شاء الله على الموعد. أشوفكم إن شاء الله في الفيديو القادم. سلام.